اليوم راح نجرب كل شيء يخص الدجاج يم ابو السمسم. اليوم احنا بمدينة الصدر، قطاع 25، يم مطعم دجاج ابو السمسم. يا جماعة هنا الدخان. تحسين حبيبي شلونك؟ شلون احكي لنا تحسين شنو عندك هنا؟ دجاج بسحب، وجود اجنحة، عرايس. احكي لنا الاسعار شلون تبيعها تحسين؟ دجاجه ب 13، دجاجه ب 13، تمن ومقبلات وحساء وصمون. حلو. والنفر الاجنحة الاربع اشياش سفري ب 12. حلو. هم يطلع بصينيه ونفس الاضافات. هسه هاي الدجاجة قدامكم ما شاء الله. ما نحرقها. مطرها بعد اخوك. هم يا جماعة راح نحضر العرايس. لحمها عراق. هاي هي تخميرة الدجاج. ايش قد تبقى لها وقت تتخمر؟ 5 ساعات 6 ساعات. 5 ساعات 6 ساعات تبقى تتخمر الدجاج. شوف ما شاء الله. الدجاجة سابحة فعليا بالتخميرة. هوبا. هذا دجاج محمر. هذا دجاج محمر. ساعتين مستوى على البخار. ما شاء الله. هذا منتي، هذا منتهي. باع العظم يطلع واحد والدجاج يطلع واحد. منتهي. شوفه. شنو عندك بعد؟ عندنا طاووق. طاووق. شوف يا جماعة، شوف الترتيب. هذا النص شيشين والنفر 4 اشياش. بيش؟ النص ب6. احنا اليوم يم دجاج ابو سمسم، طعم كلش راقي. احسن مطعم بالمدينة. طبعا اكله نظيف وطيب ورخيص. واول طبق هذا هو يا جماعة الدجاج المسحب على التمن. الدجاجة ذايبه ومنتهيه. نقول بسم الله. التخميره مال الدجاج طبعا كلش طيبة. الدجاجة المسحب ويا التمن الاحمر. حرفيا رهيب. هذا هو صحوله الدجاج المحمره. شوف يا جماعة، شوف شوف الدجاج شلون يتفلس. بسم الله ما شاء الله. الدجاج ويا التمن، نقول بسم الله. الاطباق الدجاج يقدمها بطريقة كلاسيك وحديثه، والتخميره كلش طيبة. هنا راح نجرب الطاووق. مية على مية. انا بالبداية اكلت بالخاشوقه بس شفت السالفة ما تفيد. جربنا الايدين يا جماعة. سوينا شغله كلش مهمة يا جماعة. العرايس بين ايديك. الحشوه طيبة ومتروسه ما شاء الله، ويا دبس الرمان حرفيا توديك بعالم ثاني. اكيد ما ننسى الاجنحة، اجنحة متبله بطريقة صحيحه ومستويه وذايبه، وياها السمسم. الاجنحة وحدها موضوع. اللي يجي على المدينة يجي على مطعم دجاج ابو السمسم، وصدقوني ما راح تخسرون بالفلوس اللي راح تدفعوه بهذا المكان. وهسه يا جماعة اكيد بعد ما كملنا جولتنا اليوم يم مطعم دجاج ابو السمسم، مثل ما عودناكم لازم ننهيها بواحد من اجود انواع الشاي ممكن تشوفوها كل المحافظات العراقية وبغداد، اللي هو اكيد شاي قرجي اللي ما يختلفون عليه اثنين. وعلى هاي الاجواء الشتوية الحلوة ما تحلى الا ويا شاي قرجي. اشوفكم اكيد حلقة جديدة ومكان جديد. اخوكم محمد البرنس، في امان الله.